الله الرحمن الرحيم. أفتتح هذه المساجلة الشعرية بأحد أبيات الشاعر وقال: قد رشحوك لأمر لو فطنت به، قد رشحوك لأمر لو فطنت به، ارفع بنفسك أن ترعى مع الهمل بالله. ليس الجمال بأثواب تزيننا، بل الجمال جمال العلم والأدب بالله. بطيت وفري وانحرفت عن العلا، بطيت وفري وانحرفت عن العلا، ولقيت أطيافي بوجه عروسي بالسين. سبقنا إلى الدنيا ولو عاش أهلها، سبقنا إلى الدنيا ولو عاش أهلها، منعنا من جيئة وزهوب بالباب. بدا الصباح كأن غرته، بدا الصباح كأن غرته، وجه الخليفة حين يبتدع بالحار. حرص بنيك على الآداب في الصغر، حرص بنيك على الآداب في الصغر، كيما تقر بهم عيناك في الكبر بالراء. الرأي قبل شجاعة الشجعان، الرأي قبل شجاعة الشجعان، هي الأول وهي هي الأول هو الأول وهي المحل الثاني بالياء. يقولون لي أهلا وسهلا ومرحبا، يقولون لي أهلا وسهلا ومرحبا، ولو ظفروا بي ساعة قبلوني بالياء. ينال الفتى من عيشه وهو جاهل، ينال الفتى من عيشه وهو جاهل، ويبدي الفتى في دهره وهو عالم، ولو كانت الأرزاق تجري على الحجاب هلكنا إذا من جهلهن البهائم بالمين. مكرر بفر مقبل مدبر معا، مكرر بفر مقبل مدبر معا، تدلو بصخر حطه السيف من علي. ليس الجمال بمقدر فاعلم وإن رديت بردا بالدار. دنوت تواضعا وعلوت مجدا، دنوت تواضعا وعلوت مجدا، فشأنك ارتفاع والانخفاض بالضاد. ضاقت بي الأرض الفسيحة كلها، ضاقت بي الأرض الفسيحة كلها، لما أتاني الخط يا بغداد بالدار. دع عنك ما كان في زمن الصبا، دع عنك ما كان في زمن الصبا، واذكر ذنوبك وابكها يا مذنب بالبر. بنيت بيوتا عاليات وقبلها، بنيت بيوتا عاليات وقبلها، بنيت فخارا لا تسامى شواهده فيها. هوايا مع الركب اليمانين مسعد، هوايا مع الركب اليمانين مسعد، جنيب وجثماني بمكة موثق بالقاف. قوم إذا الشر أبدى نادذيه لهم، قوم إذا الشر أبدى نادذيه لهم، طاروا إليه زرافات وبهتانا بالنور. نبي يرى ما لا ترون وذكره، نبي يرى ما لا ترون وذكره، أغار نعوسي في البلاد وأنجنا بالدار. دع المكارم لا ترحل لبغيتها، دع المكارم لا ترحل لبغيتها، واقعد فإنك أنت الطاعم الكاسي بالياء.
يا لهف زجابة للحادث يا لهف زجابة للحادث الصابح فالغانم فالآلف بالباب. فليت من الأطلال إن لم أقف بها فليت من الأطلال إن لم أقف بها وقوف شحيح ضاع في الترب خاتمه بالها. هذا الذي تعرف البطحاء وطأته والبيت يعرفه والحل والحرم. هذا ابن خير عباد الله كلهم. هذا التقي النقي الطاهر العلم بالمين. مات والله سعيد بن يوسف مات والله سعيد بن يوسف رحم الله سعيد بن يوسف بالفاء. فصبرا في مجال الموت صبرا فصبرا في مجال الموت صبرا فما نيل الخلود بمستطاع بالعلم. عجبت لمثلاها وأنها تخلصت عجبت لمثلاها وأنها تخلصت إلي وباب السجن دوني مغلق بالخوف. طفا نبكي من ذكرى حبيب ومنزلي طفا نبكي من ذكرى حبيب ومنزلي بست اللواء بين الدخول فحولي بالله. لو كنت من بازل لم تستبح بلي بنو اللقيطة من زهر بن شيبان بالنون. نبئت أن رسول الله أوعدني والعفو عند رسول الله مأمول بالله. لا يسألون أخاهم حين يكتبهم في النائبات على ما قال برهانا بالنون. نفس الفداء لثغر لاقى مقسمه نفس الفداء لثغر لاقى مقسمه وزانه شنب ناهيك من شنب بالباء. قال البحتري بنت بالفضل فأصبحت سماء وأرض أصبح الناس أرضا بالباء. الضب والنون قد يرجى لقاؤهما وليس يرجى التقاء اللب والذهب بالباء. بيد العفاف أصون عز حجابي وبعصمتي أسمو على أقرابي بالياء. يا ليت شعري وليت الطير تخبرني يا ليت شعري وليت الطير تخبرني ما كان بين علي وابن عفان بالنور. نقاسمهم أسيافنا شر قسمة ففينا غواشينا وفيهم صدورنا بالنور. نعم دعت الدنيا إلى الغدر دعوة أجاب إليها عالم وجهول بالله. لحى الله جرما كلما ذر شارب وجوه كلاب هارشت فازبرغتي بالتاء. تبغي النجاة ولم تسلك مسالكها إن السفينة لا تجري على اليبس بالسين. سلام على خير الأنام وسيدي حبيب إله العالمين محمد بالتاء. درير كخذروف البليد أمره تتابع كفيه بخيل موصل بالله. لنا جبل يحتله من نجيره منيف يرد الطرف وهو قليل
باللام. لعمرك ما في العقل يكتسب الغنى، لعمرك ما في العقل يكتسب الغنى، ولا باكتساب المال يكتسب العقل باللام. لا يكشف الغماء إلا ابن حرة يرى غمرات الموت ثم يغورها بالهاء. هيهات هيهات لا يأتي الزمان بمثله، هيهات هيهات لا يأتي الزمان بمثله، إن الزمان بمثله لبخيل بالله. لهم صدر سيفي يوم فتحاء سهبل، لهم صدر سيفي يوم فتحاء سهبل، ولي منهما قمت عليه الأنامل بالله. لئن كنت محتاجا إلى الحلم إنني، لئن كنت محتاجا إلى الحلم إنني، إلى الجهل في بعض الأحاديث أحوج بدين. جاء شقيق عارضا رمحه، جاء شقيق عارضا رمحه، إن بني عمك فيهم رماح بالحق. حب الرياسة داء لا دواء له، حب الرياسة داء لا دواء له، وقلما تجد الرازين بالقسم بالمين. من كان لم يؤتى علما في بقاء غد، من كان لم يؤتى علما في بقاء غد، ماذا تفكره في رزق بعد غد بالدار. دنيا كدار سرور ولا سرور بها، دنيا كدار سرور ولا سرور بها، وليس يدري أبوها كيف يحترس بالسين. سألت الناس عن خل وفكر، سألت الناس عن خل وفكر، فقالوا ما إلى هذا سبيل بالله. ليس الكريم الذي يعطي عطيته، ليس الكريم الذي يعطي عطيته عن الحنان وإن أغلى به الثمن بالنون. نبلغ هاما للرجال من أعزة، نبلغ هاما للرجال أعزة، علينا وهم كانوا أعق وأظلم ذكر. مضى الليل والشوق الذي لك لم يمضي، مضى الليل والشوق الذي لك لم يمضي، فرؤياك أحلى في العيون من الممضي بالطرق. والشيخ وهو في دعوى أباس، ضدان لما استجمعا حسنا، والضد يظهر حسنه الضد بالدار. دار لآنسة غديد تركها، دار لآنسة غديد تركها، طوع العناق لذيذة المتبسم بالميم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين، والفريقين من عرب وعجم